مكملين معاكم في سلسلة البروجي. قبل ما نبداو نجاوبوا على الأسئلة، أول حاجة غادي نديرو هي نشرحوا بعض المصطلحات. أول مصطلح غادي نشوفوه هو لي فورم جوريديك. ألوغ شنو هو لي فورم جوريديك؟ أول حاجة خصنا نعرفو هي بأنه أي شركة فاش كنبغيو نصايبوها خصنا نختاروا ليها شكل قانوني. هاد الشكل هو اللي كيحدد ليا الحقوق والواجبات ديال الشركة، يعني الشركة شنو هما الحوايج اللي خاصها دير وشنو هما الحوايج اللي خصهم يكونوا فيها. كيحدد ليا هاد الشكل القانوني، كيحدد ليا طريقة التأسيس وطريقة إنهاء الشركة، يعني شحال يخصوني ديال الفلوس باش نبدا الشركة، شحال خاصني من شريك، بزاف ديال الحوايج كيحددهم ليا. يعني كل شكل قانوني عنده مجموعة ديال الخصائص ديالو، وزيادة على هذا كيعطيني طريقة كيفاش كتسير الشركة. والأكثر يعني الحاجة اللي مهمة بزاف في لي فورم جوريديك هي بأنني كنعرف شنو هما الضرائب اللي كيطبقوا على الشركة. المصطلح الثاني هو لا دينوميناسيون سوسيال. هذا المصطلح شنو هو؟ هو الاسم التجاري ديال الشركة. يعني أنا مثلا سميتي أمجد، بغيت ندير شركة خصني نعطيها اسم. كما أنا عندي اسم، شركة تاهي خصها يكون عندها اسم اللي معروفة به. هذا الاسم كيتسمى لا دينوميناسيون سوسيال. المصطلح الثالث هو لي زاسوسيي. الوغ بالنسبة لي زاسوسيي هما الناس مالين الشركة، يعني الناس اللي خلقوا الشركة. أنا مثلا بغيت نأسس شركة، جو سوي لاسوسيي في لا سوسيتي. إلا كنت مثلا أنا وواحد شخص آخر مشاركين باش نصيبوا الشركة، كنتسماو لي زاسوسيي دو لا سوسيتي. لو كابيتال. لو كابيتال هو راس المال، هو الفلوس باش دخلت للشركة. الوغ هاد أنا فاش بغيت نصيب شركة كندخل بواحد الفلوس، هاد الفلوس كيتسماو لو كابيتال. لو كابيتال د لا سوسيتي هما الفلوس ديالي والفلوس ديال الشركاء ديالي، يعني الفلوس ديال لي زاسوسيي ديالي اللي دخلنا بهم النهار الأول للشركة. المصطلح الخامس هو لي زابور. الوغ لي زابور هما المساهمات ديال الشركاء في رأس المال ديال الشركة. يعني لا سوم ديال لي زابور كتعطينا الكابيتال. نبسط لكم باش تعرفوا شنو هما الفرق ما بين لي زابور والكابيتال. انا لو كابيتال ديالي هو راس المال فيه 100 درهم. هاد ال 100 درهم غنقسمها على 5، يعني كل مره غنبقى نعطي ان ابور ديال 20 درهم زياده. هذا كيتسمى لي زابور اون نيميرير، يعني قدمت واحد، عطيت واحد الفلوس للشركه على شكل نقدي، على شكل فلوس. كما نقدر ندير دي زابور اون ناتور اللي هما مثلا في بلاصه ما نعطي للشركه فلوس نقدر نعطيها دي بيان، يعني نعطيها طوموبيل، نعطيها ارض، نعطيها دار، نعطيها المقر التجاري اتسيتيرا. لو جيرون. لو جيرون هو المسير ديال الشركه، يعني السيد اللي كنكلفوه باش يسير لينا الشركه. هاد لو جيرون يقدر يكون هو مول الشركه، كما يقدر يكون هو واحد من الشركاء، كما يقدر يكون واحد لا بيرسون اكسترن. انا مول الشركه مي ما كنفهمش في داك الدومين، يعني مثلا انا باغي ندير شي حاجه ديال المعلوميات ما كنفهمش في المعلوميات، نجيب واحد السيد هو اللي يبقى يسير لي الامور ديال الشركه. انا مول الشركه وانا مول الفلوس، مي هو كيسير. لو ستاتيو. شنو هو لو ستاتيو؟ لو ستاتيو هو النظام الاساسي للشركه، يعني فيه كنحددوا شنو هما القوانين والمعلومات ديال الشركه. فيه كنلقاو شنو هي لا فورم جوريديك ديال الشركه، شنو هي لا دينوميناسيون سوسيال، شنو هما لي زاسوسيي، شنو هو الكابيتال، شنو هما لي زابور، شنو هو لو جيرون، كيفاش كتسير الشركه، كيفاش كتحل الشركه سيتادير بانه كنهيو الشركه اتسيتيرا. هاد المعلومات كاملين كنحطوهم في واحد مجموعه ديال الاوراق كتسمى لو ستاتيو. المصطلح الثامن هو لو كوميرسون. لو كوميرسون هي لا كاليتي ديال الشخص اللي كيقوم بأنشطة تجارية. يعني واحد الشخص كنقولوا عليه كوميرسون فاش كيقوم بواحد احد الأنشطة ياك اللي كتسمى تجارية. انا دابا باش غادي نعرف بان هذا النشاط اللي كنقوم به تجاري ولا لا. الوغ كاين واحد الحاجه في لو كود دو كوميرس كتقول لك بانه واحد le commerçant ou la personne qui exerce à titre habituel et professionnel une activité énumérée à l'article 6 et 7 du code de commerce. يعني في l'article 6 والarticle 7 ديال le code de commerce كاينين عندنا مجموعة من الأنشطة اللي
اي واحد كيزاولهم كيتسمى كوميرسون. الا بغيتو تعرفوا اكثر على لو كوميرسون وعلى لي زاكتيفيتي روبيتي كوميرسيال، راه ديجا داير انا واحد الفيديو، غنخلي لكم الرابط ديالو في الديسكريبسيون. المصطلح التاسع هو اسومبلي جينيرال، اللي هو الجمع العام. لاسومبلي جينيرال هو واحد الجمع، واحد الاجتماع كيديروه موالين الشركه. هذا الجمع كيديروه مع لي جيرون ديال لا سوسيتي. فاش كيتجمعوا كيعرضوا فيه اشنا هما الانجازات اللي حققت الشركه في وسط العام. هاد لاسومبلي جينيرال، هاد الاجتماع كيكون او موان اون فوا باغ اني، يعني يقدر يكون 2 مرات 3 المرات ايتترا. كيعرضوا فيه شنو هما الانجازات اللي حققت الشركه في هاد لا بيريود، وكيتفقوا على شنو هما القرارات اللي غيديروهم في لو فيتور. هاد لاسومبلي جينيرال مهم بزاف. علاش؟ حيت عن طريقه فيه كيتحدوا شنو هما لي زوريونطاسيون ديال لا سوسيتي، وشنو هما القرارات اللي كيتاخذهم لا سوسيتي، وهما فين كنعينوا شكون هو السيد اللي غيسير الشركه، وشكون الا كان شي واحد غادي يدخل معنا ايتترا. لو كوميسار او كونت. الوغ لو كوميسار او كونت هي الصفه اللي كنطلقوها على الشخص اللي كيقوم بالواجب ديال مراقبه وكيعطي الراي ديالو في الصحه الماليه ديال الشركه. الوغ دابا كما شفنا كاين عندنا واحد لو جيرون هو اللي كيسير الشركه. هذا الجيرون هذا كيعطينا مجموعه من الارقام ديال الانجازات ديال الشركه في وسط العام. هاد الانجازات هادو كنعرضوهم في لاسومبلي جينيرال لي زاسوسيي، يعني نوريو لمالين الشركه. هاد لو جيرون كيوري لمالين الشركه كيقول لهم في لاسومبلي جينيرال اشنو هما الانجازات. الوغ هاد لي جيرون هذا يقدر يكذب علينا في هاد المعلومات، يقول لنا مثلا حنا حققنا الارباح وحققنا بزاف د الحوايج. شكون هو الضامن؟ الضامن كيكون هو هاد لو كوميسار او كونت، كيراقب داكشي المعلومات و لي ديكلاراسيون ديال الشركه. هاد لو كوميسار او كونت كيعطي الراي ديالو، والراي ديالو كيكون موثوق، يعني كيكون اترافير ان طومبو واحد لا سيرتيفيكاسيون في لي زيتا اللي كيكومونيكيهم لي زاسوسيي. مصطلح رقم 11 هو لي بيان دو لا سوسيتي. اشنو هما لي بيان دو لا سوسيتي؟ هي بانني انا فاش كنعطي دي بيان للشركه كيوليو دي بيان ديال لا سوسيتي، ما كيبقاوش ديالي. فاش كنعطي الفلوس مثلا راس المال اللي كندير به الشركه ما كيبقاش راس المال ديالي، كيولي راس المال ديال الشركه. كما مثلا فاش الشركه تكون خدامه كنقدروا بانه نشريو دي بيان، مثلا طوموبيل، نشريو ديور، نشريو هكا. هادشي كامل كيتسمى لي بيان دو لا سوسيتي. بعكس لي بيان بيرسونيل هما لي بيان اللي كيكونوا ديال لي زاسوسيي مي il n'appartient pas à la société. يعني مثلا انا عندي شركتي مي عندي داري بيرسونيل ديال هاد الدار بيرسونيل ديالي ماشي ديال الشركه. هاد المصطلحات هادو كامل اللي شفنا مهمين بزاف نعرفوهم قبل ما ندوزو ليطاب ديال لي فورم جوريديك. هاد المصطلحات هادو هما اللي كيساعدونا باننا نفهموا اي واحد كيهضر معنا جوريديكمون على لا كونستيتيسيون ديال لا سوسيتي ولا على لي سوسيتي. في الفيديو في الفيديو الموالي غنبداو نشوفوا شنو هما لي فورم جوريديك اللي كاينين.